العامة للأمم المتحدة يتم التأكد من الصناديق لتنطلق بعدها جولة التصويت السري للدول الأعضاء في المنظمة الأممية. بعد عملية فرز الأصوات تم الإعلان عن النتائج. المغرب 151 صوتا. مباشرة بعد الإعلان عن النتيجة انطلقت من داخل القاعة تصفيقات الوفود مهنئة المغرب على هذه النتيجة. انتخب إذن المغرب في الدور الأول وبأغلبية ساحقة، حيث حصل على 151 صوتا متجاوزا ال 129 صوتا المطلوبة، وذلك بعد تصويت 193 دولة عضوا في الأمم المتحدة. غواتيمالا، المغرب وباكستان تم انتخابهم أعضاء غير دائمين بمجلس الأمن لولاية تمتد لسنتين ابتداء من فاتح يناير 2012. On 1st of January 2012. انتخاب المملكة المغربية في داخل مجلس الأمن عبارة أولا على الثقة القوية والمتجددة للمجتمع الدولي في المغرب في السياسة المتابعة داخليا وكذلك خارجيا. هذه الثقة عبرت من طرف الكثير من الدول، 151 دولة عضو في الأمم المتحدة، من أمريكا، من أوروبا، من آسيا، ولكن كذلك من منطقتنا، من قارتنا إفريقيا. والكل يعلم على أن كان هذا التصويت مفتوح لثلاث دول، وعبرت الدول الإفريقية كذلك بقوة لثقتها للمغرب رغم الصعوبات ورغم الحملات التي شؤنت ضد المغرب وحاولت أن تمس بقوامه الإفريقية الأصيلة وبالدور الهائل الذي يلعبه صاحب الجلالة على المستوى الدولي. انتخاب اليوم إذن يعد ثالث ولاية للمملكة بمجلس الأمن بعدما كان عضوا به من سنة 1963 إلى 1964 ومن 1992 إلى 1993. أولى ردود الفعل جاءت من واشنطن، حيث هنأت المغرب على انتخابه عضوا غير دائم بمجلس الأمن، إذ أكد الناطق باسم مكتب شؤون الشرق الأوسط بالخارجية الأمريكية إلى أن واشنطن تتطلع إلى العمل بشكل وثيق وبناء مع المغرب داخل مجلس الأمن بخصوص مواضيع ترتبط بمختلف التحديات التي يتعين على العالم مواجهتها.